في ناس نشوفهم عم بيحاولوا ياخذوا سلة مشان يكتبوا فيها شي بدنا نشتري. شو رايك اشوط هيك في البرانو؟ هيك؟ ما بيصير، ممنوع. توقعي يمكن ما بتسعي. هذا القسم للسيدات، العناية بالبشرة، شامبوهات، صابون، déodorant. أنا عندي هذا القسم كثير بحبه، بالعادة بجيب للبنات دفعت أيلون مغلية. أنا ما تشوفي هذا بريدي، هذول أبدا مو غاليين، حلوين نفس الوقت، بيسلوا الطفل يعني كتير. هذا ممكن تعمليه ماسك بعد ما يخلص منه الطفل لازم تلميه. لازم عليهم عيود. لازم يدوروا، أنا كثير بحبها. في كمان عند الغيب كمان كتير حلوة، كمان عليها ممكن اللي عنده عيد ميلاد، اللي عنده عيد الحب، اللي عنده حبيبة مو عرفان شو هي.